وحشتيني قوي يا انجي. بس بقى يا علي بتكسف. ما تتصوريش انا اتعذبت قد ايه من غيرك. وانا كمان يا علي، وانا كمان. قضيت ايام صعبه، نسوان نسوان نسوان. نعم. قصدي تعبان تعبان تعبان. وانا كمان يا علي، وانا كمان. علي شيلني. نعم. شيلني يا علي، طول عمري نفسي ليلة دخلتي جوزي يشيلني. ما انا حبيبتي شلتك من 13 سنه لما اتجوزنا خلاص. لا يا علي ما شلتنيش، انت ساعتها قلت لي عندي اللومباجو يا انجي. وايه اللي اتغير؟ ما هو انا علي واللومباجو اهو. لا بقى يا علي انت بتستهبل، وما كانش عندك لومباجو ولا عندك لومباجو دلوقتي. خساره فيا يا علي. لا هو خساره ليا، قصدي انا حيلي مهدود يا انجي. يا سلام، امال فين العضلات اللي كنت عاملها؟ راحت فين؟ دي كانت سيليكون وفست كده يا علي يعني مش عايز تحقق لي حلمي؟ لا حبيبتي، معاش ولا كان. قوينا يا رب. يلا يا علي يلا. يا عدوي. برافو يا لولو، لف بيا بقى. نعم، الف بيكي فين؟ لف بيا الاوضه. ليه؟ نفسي ادوخ في ايدك يا علي. وانا ذنبي ايه؟ ده واخيني معاكي. في ايديك قوة تهدك بال، في ايديك قوة وعليك صبر وطولة بال، وعينيك حلوة. يا جنبي. يا ظهري. اخس عليك يا علي، في ايه انت بترمي شوال بطاطس؟ معلش يا حبيبتي، ما قصدتش. حصل خير يا علي، بس فين الحنية بتاعت زمان يا علي؟ فين؟ موجودة. ايه ده يا علي؟ ايه اللي بتعمله ده؟ ايه؟ بغير هدومي يا حبيبتي، فيها ايه يعني؟ لا يا حبيبي راعي شعوري، انا بتكسف. اوه نو. الولية اتجننت الظاهر ولا ايه؟ فاكرة نفسها عروسة بجد. كده. طب اطلعي بسرعة عشان مزنوقة يا انجي. مزنوق؟ لا يا علي لسه ما غيرتش هدومي. طب اتداري في أي حتة عشان هعملها على روحي. حاضر يا علي، امسك نفسك، مش عايزه امسح النهارده. خلاص يا انجي خليكي. والله لولا العيال والعشرة اللي بينا يا علي ما كنت ارجع للعيشة دي لحظة. يا مامي ده انت ناقص تشفطني بمناخيرك. يباركولي على ايه؟ يجوا يشوفوا الحفلة اللي انا فيها. علي فرحان باللحمية عامل حفلة بمناخيره. ده يا حبيبتي مش قلتلك نقفل الموبايل واحنا نايمين؟ برد على اصحابي يا حبيبي بيباركولي. لا حول ولا قوة الا بالله.
بيباركولك على ايه دول كمان؟ خليهم يناموا بقى، ربنا يشفيهم. ايه يا علي؟ فرحانين بيا وبيباركولي على الجواز، عايزيني مبسوطة. ما انا كمان بحبك يا حبيبتي وعايزك مبسوطه. بتحبني ايه بس يا علي؟ بتحبني ايه وانت نايم كده وسايبني؟ انا نايم وقلبي معاك يا حبيبتي. وبعدين على فكره انا مش جاي لي نوم، يعني انا نايم صاحي. نهارك اسود يا علي، نايم صاحي؟ كل ده ونايم صاحي؟ امال كنت نايم كنت عملت ايه؟ فيها يا علي؟ ده انت مناخيرك مخرومه. انت بتتريقي ايه؟ مين فينا مناخيره مش مخرومه؟ بقول لك ايه يا علي، انا مش جاي لي نوم، احكي لي حدوته. شغل العيال ده ايه اللي يحكي لي حدوته؟ انت كنتي زمان زي القطه، تحطي راسك على المخده تروحي في النوم على طول. ايوه، اعمل ايه بقى يا علي؟ القطه اتهدد منك انت وعيالك. ياه، لازمته ايه النكد ده بس يا حبيبتي؟ ده النهارده ليله دخلتنا التانيه. دخلتي ايه بس يا علي؟ دخلتي ايه وانت سايبني ومديها شخير؟ اقعد معايا يا علي. فاكر يا علي، فاكر ليلة دخلتنا بجد كانت عاملة ازاي؟ فاكر يا علي؟ فاكر شهر العسل بتاعنا؟ ياه، ما كنتش بترضى تنام غير لما انام انا الاول. علي، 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 في ايه يا علي؟ انت هتفضل باصص لي كده كتير؟ مستنيكي تنامي، نفسي اشوفك وانت نايمه. اكيد شكلي يخوف. قصدك اكيد ملاك. القطط لما بتنام بتبقى شبه الملايكه. ايه يا علي الكلام الحلو ده؟ انا حاسه ان انا بحلم. وانا حاسس ان انا في الجنه. حبيبي يا علي. حبيبتي يا انجي. انجي، انجي، انت نمتي؟ نامي يا حبيبتي. انجي، يا انجي، يا انجي قومي، مش كفايه نوم بقى؟ ايه يا علي في ايه؟ مش هتقومي بقى؟ لا يا علي حرام عليك، انا لحقت، سيبني انام والنبي. حرام عليا انا، حرام عليك انت. قومي حضري لي الفطار. علي خش اقعد في اي حاجه في التلاجة. والله يا عال اصحى قبل مراتي ومش عايزه تفطرني. كملها عيشه العزوبيه. خلاص هاكل اي حاجه في التلاجة وامري لله. صباحيه ايه ونيله ايه بس؟ يا شخاري شخاري تتريق عليا.